إن شاء الله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتم مقاصدنا ومقاصدكم، يهدينا وإياكم، يهدي التجار لا يبخلون، لا يندلي بخيل ولا كان خير، ثم يصدقه شوفوا مدرسة هنا، لا مزيد الدنيا لا الآخرة، وما تقدموا لأنفسكم من خير تقدموها عند الله. هذا اللي قال إن كان صدقه ذابت في آخرة، إلى بسائلان إلى منادبة بداية وصلاح وتوفيق سمية. مريد بسلام بس علمه ينفع إن شاء الله، علما نافعا ورزقا واسعا وعملا مقبولا، وإلى حضرة النبي الفاتحة.